عمو جا، هلا، تفضل تفضل. إيه، يا هلا بالنسيب الزين. مرتك كان متعارك وياك، خسر لفك والله ولفسك. نعل على ابويا الطامره، نعل على ابويا وصورة الشباب. إيه، خالد. امك سوت العريس الزين. ايه، ما يخالف، يلا استريح. الله بالخير. خذ موبايلك، خذه. يا بس هو يوميا سايب لفروخك، 7 ايام وترد، 8 ايام ويردون. لا تحط حمرة. أه؟ وسخة كانها غرد. غرد. ايش اسوي بيها؟ حاطها بالبيت كانها غرد. احنا ما اتفقنا على الحمرة. أحنا- لا، احنا ما اتفقنا على الحمرة. احنا من اعطيناك مرة اول بداية، اجت امك العروس الزينة وتللها تلال. هسه كل 5 ايام سايبيها زعلانه، يلفحون جالك هنا وترجع تاخذها وتمشي. خنساوي اترى انا عندي ملجا ايتام، وثاني شيء انت سابح على مود هي تسبح. حقا. اشتمني. حقا. اشتمني، شوف العطر مالتي. كلام ابوي صحيح. اشتمني. انت مو منكع. هي سبح ما تسبح. انت مو منكع طرش بباطاتك لو لا؟ مو هاي ريحه مال طرش بباطاتك؟ انا مو طرشي. ها. أنا خمره. خل. خل، اي خل عفي، اي حط خل بباطاتك، خل شغله. بس اقول لك عمي، شو انت من اول مرة ما حطت حرمه، من اول طفل، من ثاني طفل، من الثالث، من الرابع. سوي لهم فريق مال طوبه، شو اسوي بيهم اني؟ حاطهم يمي. انت انا جايبهم لو انت، ولك لا تفتح قلبي. اذا حاول تريد لك مرة تخدمك وتريد تسبح، يا بدا هم ستة، شو وقت تسبح لك رحمه؟ شو وقت حتى حرمه اذا انت سبح ما تسبح، ما تمشي شعرها، وسخة، حاجوها. ولك حاجة، انت سابح؟ اي سابح. شو اسوي لها؟ قلت لك انا، قلت له آه. جيب سلاحك. لا تجيب سلاح، شوف تاخذ فروخك وتنقلع منه. لا، ما اخذهم، خليهم نايمين على قلبك، شو اسوي بيهم اني؟ قلت له، قلت له. اي ما دام هيك الشغلة حلوه، احنا هم راح نفرحك ان شاء الله. جيب لي صينية تري تري، جيب لي تري. احنا ان شاء الله هم طامين صينية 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 انت خبزتك فيها. احنا هم ان شاء الله راح نفرحك ونريد خاطرك الزين. وهاي مرتك انت ان شاء الله تقوم منها انت تشوفها حاطه حمراء. يبا. انت تشوفها حاطه حمراء ان شاء اي الله. هيك هذا الحكي اللي.